Donc, exercice numéro 3, examen principal 2019. Soit x une variable aléatoire telle que x elle suit une loi binomiale de paramètre n égale à 10 ou le p est égal à 0,4. Je reprends un exercice. لوا شنو قلنا الاكس تسوي ان لوا بينوميال لو بارامتر ان قداش عندنا الان ان 10 والبي 04 فوالا دونك هو فيكس لنا باش نحطها جرانت ان لنا باش تبدا نكتبها ان ايكال 10 والبي قداش 0,04 والبي ايكال 0,4 شنو طلب مني هو لنا وقال لي اعطيني en fait identifier le support de x اللي هو l'univers نتاعي support de x شنو هو en fait question numéro 1 les supports de x هما les états possibles شنو هما les états possibles نتاع الاكس اذا كان نعمل اني ان جو فيه 10 فوا معناها برنوي كي سو ريبيت 10 فوا ما كتبناه سيبور بكري من 1 ل 10 مسيو لا من 0 عاد 0 من 0 لل10 0 4 5 6 7 8 9 10 اللي هو قداش من مره جو بو غاني سور 10 فوا هيك ولا هذا لو سيبور دو اكس من بعد قال لي ليسبيرونس دو اكس كيفاش طلع ليسبيرونس دو اكس واني سيبوزون نعرف لي كاركتيرستيك ما لازم نعاود نكلكل من جديد ما نكلكلش يعني اون فيت نجي نقول له ليسبيرونس دو اكس ايكال ا كوا ان فوا بي يعني نبدا حافظها ان فوا بي اللي هي قداش ان 10 فوا 0,4 est égal à 4 هيك ولا directement donc je peux calculer l'espérance de x بعد قال لي calcule l'écart type de x sigma de x كالكولو الفاريانس الكل لازم نطلعوا الفاريانس قداش الفاريانس هي en fait égal à quoi الفاريانس نعرف الفاريانس في البينوميال كيفاش ان فوا بي فوا كيو صح هيك ان فوا بي هيك معناها كي نعرف لي كاركتيرستيك سي بون ولاتولي ساهله بعد الان قداش 10 فوا بي قداش 0,4 فوا الكيو هي قداش الكيو كان البي هي 0,4 هاي فوالا الكيو نتاعي هي 1 موان بي معناها 0,6 معناها هاي فوالا 1 موان 0,4 تطلع تيجالا 0,6 معناها هذه فوا 0,6 صح هيك ولا قداش تعطيني دونك لن هذه ما عطاتنا 4 4 فوا 0,6 2,4 هاي 2,4 هاي معناها لي كارتيب نتاعي هي راسين راسين تاع 2,4 قداش 1,54 1,54 هذه لي كارتيب نتاعي étant donné لي ديجا راني طلعت l'espérance شنو طلب مني اخر لي تروا كارتيل شكون من تروا كارتيل ميديان وكيجي اي الكيو 1 والكيو 2 والكيو 3 كيكا الكيو 1 تيل كو شنو الكاركتيرستيك نتاع الكيو 1 وقلنا هذه باش نكتبوها بالجران اف تيل كو الجران اف نتاع الكيو 1 ايكال كومبيان قداش 0,25 0,25 صح هيك وجران اف نتاع الكيو 2 0,5 اي 0,5 والجران اف نتاع الكيو 3
0.75. باهي جوست نعطيكم قاعده خاطر لنا ما عنديش جرافيك يعني باش نصور ونقعد نطلع البروجيت باش نضيع برشا وقت في الاكزامان صحيح ولا؟ دونك جي بوزوان دون ريغل ديريكت تعطيني لي كارتيل هذو مثال باغ اكزومبل سيبوزون عندي الاكس هيك وعندي الجراند اف دو اكس هيك مثلا اكس 1 2 3 4 وهذه الاف كومولي اللي هي باغ اكزومبل 0 2 0 4 من بعد 0.6 ومن بعد لنا باغ اكزومبل 1 باهي اني باغ اكزومبل نحب ديريكتومون حاجتي بالكيو 1 ما عنديش فالور لنا 0.25 مش موجوده في التابلو صحيح ولا؟ ما عنديش حاجه 0.25 لنا في الجراند اف صحيح ولا؟ وي باهي اون بليس ما نجمش نعمل الانتربولاسيون لينيير خاطر مانيش في الكا كونتينو جو بو با انتربولي دونك في الكونتكست لنا تعرفش نعملها نلوج على اول فالور تفوت 0.25 انا اول فالور تفوت 0.25 0 4 0 4 0 4 دونك بروجيتيها دونك هذه ما تكون عندي الكيو كيو 1 انا اول فالور تفوت 0.5 التروا 0.6 لنا نحكي عن بروبابيليتي 0.6 اي اي فوالا دونك هذه 0.6 يمشي اي فهذه باش تكون هي الكيو 2 وهنا اول فالور تفوت 0.75 هي 1 لا صحيح دونك هذه قاعده ريتوها قاعده سهله هذه الكيو 2 ما نجمش نستعمل انتربولاسيون لينيير خاطر لنا في الكا راني في الكا ديسكري دونك اون فيت في الاكزومبل نتاعي لنا هو عندي تابلو فيه الجراند اف باش نزيد نقرب لكم شويه تابلو هذا شفتوها هذا دوني مثل تابلو هذا قاعدين نشوفوا ولا وي مسيو باهي اسمعني قداش عندي الكا يعني ما هو الكا من اني الفالي ما حتى للديس هيك ولا من الزيرو حتى للديس ما هذا السيبور نتاعي ولا وي هذا سيبور باهي قداش عندي بروبابيليتي هذوما لي قد البي نتاعي قداش 0 4 اي معناها هذه 0 4 انا الكولون اللي تهمني معناها هذه الكولون اللي تهمني وي هذه هي الجراند اف معناها صحيح ولا هكا من الزيرو حتى للان ترى لو وجهي على 0.25 اللي دورته تو انا اول وحده تفوت 0.25 هذه 0.38 هذه اي مش تا بروجيتيها لنا قداش لنا؟ تروا اي شكون التروا؟ هي الكيو لو وجدها الاول فالور تفوت 0.5 هي هذه 0.63 بروجيتيها لنا هي الكيو 2 ولو وجدنا على اول فالور تفوت 0.75 هي هذه 0.82 بروجيتيها تطلع كيو 2 معناها لنا قداش طلعت الوحده 3 وحده 4 وحده 5 دونك شنو نعمل لنا؟ نرجع لا باش نرجع للخدمات شنو قلنا؟ وحده 3 الكيو 3 قداش لقيناه؟ الكيو 4 قداش؟ الكيو 4 يقال 4 سامحني الكيو 1 هذا كيو 1 يقال 3 كيو 1 يقال 3 والكيو 2 قداش؟ 4 والكيو 3 5 كيفاش لقيناهم؟
voir table, hein? Voir table de quoi? De loi binomiale. table بتاع الجراند اف ها؟ واضحة طريقة سهلة دونك باش تطلع الكيو 1 والكيو 2 والكيو 3 دونك هذوما الكيو 1 والكيو 2 والكيو 3 اللي طلبهم مني اللي كان نرجع توا الكيستيون نتاعو شنو دونك لنا قال لي طلع لي 3 كارتي لي بروبابيليتي قال لي كالكولي البي دو اكس ايكال 9 من بعد قاعدين نتبعوا ما أي مسيو. قال لي في التروزيام كيستيون قال لي كالكول بي دو اكس ايكال 9 لا التروزيام كيستيون حاب نلوج على البي دو اكس ايت ايكال 9 ما هو لوجيكمون نجم نستعمل الفورمول هذيك ولا مش عندي الفورمول جينيرال مش قلنا البي دو اكس ايكال كا فورمول جينيرال est égal à CK parmi N fois P à la puissance K fois Q à la puissance N moins K. Et des formules générales. Mais que formule générale? Ou le K égale à combien? Formule 9. Ou le N égale à combien? 10. 10. Donc, je change en fait là. Je change C9 parmi 10 fois 0,4 à la puissance combien? 9. Fois 0,6 à la puissance 1. 10. 9 parmi 10 قداش بالكالكولاتريس ترى؟ حسب لي هي 10 فاكتوريال sur 9 فاكتوريال تطلع 10 هذه C'est 9 parmi 10 هي 10 فاكتوريال Oui. sur 9 فاكتوريال fois 1 فاكتوريال باش تطلع ايكال 10 10 مسيو. اسمعني باش تطلع ايكال 10 فوا ترى كالكلي هذه 0,4 على بويسونس 9 انا قداش تعطينا 10 فوا 0,4 على بويسونس 9 فوا 0,6 قداش تطلع؟ دوبل 0,002. لا دوبل 0,15 هيا كيك مسيو دوبل 0 كاكا. قداش 0, كل في كل لا 0,0015 مي سا برون اسمعني مي سا برون دو طون باش نكالكل هذه صحيح ولا؟ الكالكولاتريس تاخذ شويه وقت ايجال نجم ترى نكالكلها بميثود اخرى معناها اوتر ميثود اوتر ميثود اسمعني نجم نقول اللي البي دو اكس ايكال 9 هي البي دو اكس inférieur égal à 9 moins P de X inférieur égal à 8. صحيحة égal à 9 ما هو اللي أصغر من 9 ونحن منها الأصغر من 8. الكريتور صحيحة هذه ولا؟ صحيحة مسيو. اسكو عندي P de X inférieur égal à 9 في التابلو؟ قداش بي دو اكس انفيريور تيجال 9 ترى ارجع معي التابلو نمشي ل 9 لم وين هي هذه 9 وامشي ل 0,4 بروجيتي لي ال 9 قداش هي 0,999 والانفيريور تيجال 8 هي 0,9983 شفتوهم لي فالور ولا هذه وهذه معناها اش نعمل؟ هي تيجال كوا
0,9999 إلا 0,9983 قداش؟ أنا مساو اف دو 9 موا اف دو 8. صحيتك. موان 0,9983 قداش ترى؟ عملي بالكالكول باش تطلع 0 006 باش تطلع 15 16 16 تطلع صحيح. لي بريسك قد بعضها مراهو 0,015 والا خاطر احنا استعملناهم من غير فيرجول لنا راهو ماخذناش فالور لنا. أنا أسرع. deuxième méthode. Deuxième méthode, elle est plus rapide. واضح توا كيكا دونك نجم نعمل كالكول دو نامبورت كيل فالور ولا كيل بروبابيليتي انفيريور تيغال. خاطر هو بعدين ينجم يزيد يطلب مني دوتر بروبابيليتي ينجم يقول لي باغ اكزومبل بي دو اكس انفيريور ستريكتومون ا 8. دونك لنا الفو فير اتونسيون بي دو اكس انفيريور ستريكتومون ا 8 لان خاطر في التابلو عندي انفيريور تيغال عندي بي دو اكس انفيريور تيغال كا. كيفاش نرد هذه انفيريور تيغال وهي ستريكتومون؟ ذكركم راني نخدم في الكاد ديسكريت انفيريور ا 8 كيفاش تولي؟ جاوبوني كيفاش تولي انفيريور تيغال ستريكتومون انفيريور ا 8؟ شنو نعمل supérieur؟ ما عنديش في الفالور في التابلو سوبيريور. لا ما عنديش. لا بس مش تعمل بي دو اكس ايجال 0 بلس بي دو اكس ايجال 1 بلس. اي ما تنجمش تحسبهم ياخذوك برشا وقت هذوكم. ما لازمك تستعمل تابلو ما تنجمش تحسبهم. باش توصل من 0 ل 7 لازم كويت كالكول بالفورمول دونك سا برون بوكو دو طون. ما عندكش برشا وقت انت. هي بيدا بي دو اكس انفيريور تيغال 7 صحيح ولا؟ اخي ستريكتومون انفيريور ا 8 ما نبدا من 7 واني نحسب هيك ولا؟ وي. اي قداش معناها؟ كي نرجع للتابلو عندي الفالور نتاع السيت. وين الفالور نتاع السيت؟ وين الفالور نتاع السيت؟ هذه الفالور نتاع السيت 0,9877 تعطيني 0,98. فهمتوا البرانسيب ولا؟ دونك هكا جاريف à calculer cette valeur من غير ما تكون عندي في التابلو ديما نرجعها انفيريور تيغال. فوالا